عندي les cartes d'invitation هادو باش نديهم les collègues. انا قريب نعرف. كلشي مكتوب لداخل، l'adresse، العرس اللي تحبي. دوك نروح، عندي لازم نجوز عند الخياطة نجيب الحوايج، c'est والو. ما انا نولول. خليها نهار العرس، pour l'instant قاعدة برك في بلاصتي. تعيشي ما تنسايهم ليش. معليش. هكذا. على خير. الله يسلمك. Oui. قولوا يدخل، قولوا. ايه صح. Oui. Oui صافي. Voilà، جيت على Congé. Oui، هو جد ولا؟ Y a pas de problème، انا عطيت لك 10 ايام. Oh c'est trop déjà بزاف. Je sais que tu as besoin. Hein, le mariage c'est difficile. Hein, على بالي توجد. يعطيك الصحة، يعطيك Y a pas de problème. Bon، le billet غدوة نكملوا لك، pas problème. Non non non، ما تخسرش راسك. Soit je vais le faire انايا، soit نعطيه المرزاق يديرو، ولا كي تولي معليش، c'est pas non non، c'est pas urgent، c'est pas urgent، non، on va s'en occuper. يعطيك الصحة، c'est très gentil، merci. ال gâteau برك. OK. En fait واش؟ L'invitation madame. عندي وحده صالح. Non non، هكذا ما تلقاني حتى سبه، تجي بالسيف. Et voilà، s'il te plaît، حاجة اخرى. Oui. Pas de cadeau، s'il te plaît، pas de cadeau. كيفاش ماشي ما نقدروش ولا Ah, c'est كيفاش؟ pas ça, c'est pas ça. Mais votre présence est déjà très importante. Ah, Ok. Allez, بسلامة. Allez. OK، مبروك عليك صالح. الله يسلمك، بسلامة. صالح. Oui. Si tu as besoin de quelque chose عيط لي. يعطيك الصحة. OK. Allez, بسلامة. صح. هذا ما راح تدي حوايج معاك؟ ايه c'est bon، ça va. لا لا يا بنتي، صح البرد في الليل. مش حنطولوا، قعدوا يامات برك. ايه، انتم رايحين تقعدوا يامات وانا نتبادل مع الجيران. علاش؟ غير خير. يا بنتي، كون رحتوا لاسبانيا، طاليان ولا حتى لباريس. ياك تعرفي وليدك صالح. نتزوجوا غير خطرات في حياتنا يا بنتي، ماشي زوج ماشي ثلاثة. On peut pas avoir tout ce qu'on veut، oui. درتوا العرس بالطبع، كنتوا تكملوا. سمحي لي. Oui، واش راكي؟ Ça va؟ الحمد لله. اختي منيا، oui ça va. اسمعي، ما قدرتش نطول معاك، finalement ما نقدرش نجي، non، oui. ايه salut، bye bye، salut. عرضتني على سمانه لسوريا. هادشي عرضتك اختك على سمانه لسوريا وانتم شادين غير في الصحراء. هكاك نكون مع صالح. ايه كيما تحبوا، اما نسيتي والو؟ Non، ça va، c'est bon. والسرابت يا طفله؟ اه oui. انا نروح نقعد في الصاله. D'accord، دوك نجي. وين سمية؟ هاي توجد في روحها. سمية. قول لي وليدي، ال voyage هذا غير هنا؟ انا عبالي تروح لاسبانيا. ايه. طاليان. طاليان. والا باريس. شوفي يما، انا على بالي انا انت ما بيكش les voyages والخارج، انت بيك الجيران، تمنشير تاع الجيران. ها وليدها ما عندوش دراهم في زواجو ما داش لمرتو الخارج. Écoute، s'il te plaît يما، هذه حياتنا بيناتنا، on sait ce qu'on fait. على كل حال. هادي حلوة، بصح انا de toute manière voyage de noces تاعي نشرطو في الشرط باش يكون في فينيز. فينيز؟ Bien sûr. D'accord، شوفي، قبل ما تروحي لفينيز هاك يعطيني مفاتيح خوك وقولي له رد بالو في الدار، ماشي الفيش دايما. على خير. تهلا، تليفوني لي. ما تخميش يما، كل يوم ولا عشان نعيط لك، c'est bon. ما تنساش. ما ننساش، ما ننساش. كلي ما وصيناش ياك. Bon، ما تبقايش. خلاص، سلم برك، بقى على خير. سلامة. على خير. سلامة. بقى على خير، ميرسي. تهلا في روحكم، ها. ماشي، bye bye، بقى على خير. سلامة. هاي بسلامة يما. تهلا، تليفوني لي وما تنساش، ها. الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. خويا، la famille بونوال؟ Oui, c'est exact. شوف خويا، عندنا واحد هنا il a fait un accident de voiture واسمه مصطفى صالح. صالح؟ انا عماه. وقت صرات هذه؟ C'est de la famille à vous ولا؟ ايه خويا. Avec une Golf blanche. ايه، بلا جولف. انا عماه، دار l'accident اليوم الصباح في طريق شلف. C'est grave؟ ما نقدرش نقول لك يا اخي. شوف، اتصل بالجدرميه ولا بالمستشفى تاع عين دفله. في عين دفله صرات هذه؟ انا عماه. OK خويا، يعطيك الصحة. اه، يبقى على خير. في الامان. اه OK. Avec. Oui. Ouais. Ouais. واش بروفيسور؟ شوف، خليها يهدو، عندي هذا واحد. طيب. هيا سي صالح. دكتور، شوف، احنا درنا المجهود. On peut pas faire. L'accident est grave. Elle est très grave. قول هكا ولا هكا. دكتور، تولي تمشي كيما بكري يا اخي. C'est pour la vie. C'est pour la vie. نديوها الخارج، نقدر ندير الخارج باش ما ينفعش، ما ينفعش. On a fait le possible. ما ينفعش. Un peu de courage. Un peu de courage. العشية ولا غدوة. خليها تريح وغدوة خرجها. كيفاش؟ 200 000؟ شكون 200 000؟ مين ما يخرج 200 000؟ مازال مازال مازال. خير خير. علي علي. Une seconde. Allez, allez. Allez. Hop là. Voilà, une seconde. Allez. Voilà. Ça va? Ah, une seconde, frère. Voilà la revue تاعك. Bon, نقعد معاهم شوية ونجي. OK؟ ما تقلقيش. واش درتها في فراشها؟ بصح هي عيانة بزاف هاد الأيامات. عيانة. حتى أنا عييت وما نقدرش نقوم بها أكثر من هادشي. من وقتاش هاد الحالة يا وليدي؟ إيه ما قلنا يا أخي مكتوب، دوك حاجة كتبها ربي واش ندير له؟ يا وليدي مازلت صغير، خمم من المستقبل ديالك. واش راكي تقصدي واش؟ واش راني نقصد؟ من نهار اللي درتو l'accident وانت شابع مرار، اديها لوالديها يقوموا ببنتهم. خذ رايي يا وليدي، انا يماك نحب لك غير الخير. شوف مرأة صغيرة تجيب لك الدراري وتقوم لك بالدار. واش بيها الدار؟ ما عجبتكش الدار؟ à chaque fois تجبدي الحكاية تاع الدار. الدار ماشي مليحة، الدار مغبره، المراة ماشي مليحة، واش ندير لها المراة؟ نرميها؟ نحبها يما، je l'aime cette femme، نحبها. تحبها؟ ما تنجمش تفرحنا بوليد. اسمحي لي، je suis très fatigué، اسمحي لي. Oui. راك غير تكسر في راسك باطل. عمرك ما حتقدر تقنعهم. نقنعهم كاع كيما راهم. صالح واش راك تسنى؟ لازمك تعيش حياتك، تزهى، تخرج، راك تسنى فيا انا؟ واش بيكي تهضري هكذا؟ واش بيك؟ واش بيكي اليوم؟ قولي لي. راح تعيش حياتك كامل بلا دراري. دراري. واللي ما عندهمش دراري ما يعيشوش، يقتلوا رواحهم ما يعيشوش. دوك راك تقول هكذا ومن بعد ترجع في حالك. صالح. صالح نقول لك حاجة. تاخذ لي راي. علاش ما تعاودش تتزوج مع وحده اللي تقدر تجيب لك دراري؟ هكذا تهني يماك وتهنى انت تاني. وانتيا؟ انا نقعد مرتك ونقدر نروح عند والديا وساعة على ساعة كي نحب نشوفك نجي نزورك في داركم، كيما يزوروا المرضى في السبيطار. Jamais de la vie، jamais de la vie سامية. Bon شتي la salle de bain، شتي الصالون، هذه هي la cuisine. Bon صغيرة شوية بصح لا لا مليحة. ما فيهاش بزاف الماعن. معليش. Bon كاينه حاجة. نعم. تخدمي غير les matinées صباح برك. D'accord خويا كيما تحب. و les week-ends؟ Les week-ends؟ Les week-ends. Ça me dérange pas تحب نجيب الخميس والجمعة معليش. Non, c'est pas la peine. ولا عسى. شوفي كي تلقاي ال double تاع المفاتيح نوجدهم لك. OK. D'accord. وكاين حاجة اخرى. نعم خويا. La discrétion. ما تخممش خويا. Faut être discrète ونتكل عليك، هذه هي. D'accord. OK. صح. Voilà مالعيده. D'accord ما تكسرش راسك، ان شاء الله غدوه على 8:30 تلقاني هنايا. D'accord نتكل عليك. اسمح لي دقيقة. اسمع خويا. او يما salut عسلامة. Ça va؟ واش راكي؟ Bien؟ Salut toi. Ça va؟ واش راك؟ Ça va خير. صح واش راك؟ Ça va عليك؟ Ça va واش راك؟ Bien ادخل. Bon خليني نزيدك. ما تنساش غدوه مالي نتكل عليك. Salut سلام اختي. صح. Alors, ça va? Tiens, tu as commencé à faire des choses en cachette, Salah. واش ليندا بيتي تسمعي كاع الجيران؟ ماذا بيا نعرف واش راه صاير في هاد الدار. وانت اللي جبت هاد المراة؟ إذا حبيت تعاود الزواج يا وليدي جيبها مراة ونص. Hima, de toute façon, les filles d'aujourd'hui, elles sont très exigeantes. Alors là, s'il te plaît, hein, il faut pas exagérer, Salah, quand même. فهمت والو. المرأة هذه اللي جبتها c'est une femme de ménage. جبتها باش تعاون سامية وتعطي لها الدواء تاعها في وقته c'est tout. Ah bon؟ أنا على حسب واش راني نشوف، راك تبدل لك حل، هذا واش راني نشوف، أنا handicapée عجبت ربي، واش راك راح دير بها يرحم باباك، elle a pas même pas d'avenir. شوف خو راك كبير أنا راني معاك. وما عليك يا واحد المحلاس، جبت لها خدامة. يما pour la dernière fois ما زدتوش تدخلوا رواحكم، وفهمتك واش حبيتي تقولي. انا الزواج ما نعاودوش parce que c'est ma vie، وانا المراة خيرتها ونجوز حياتي كامل معاها. ها؟ ها يا ربي يا واش هاد المصيبة اللي طاحت على راسي؟ راني خايفة نموت وما نشوفش ولادك. الدراري الولاد c'est pas important يما. الدراري اللي ما عندهمش دراري ما يعيشوش خلاص. ها واحد ما يدورني واش ندير، c'est fini j'en ai marre. حما انا نقول لك من اليوم بالكفارة ما نزيد ندير جي في هذا الدار. يما يما وكاع كيف كيف شوف في مرتك وقعد. شوف ما تديرش عليهم هكذا، انا نعيط في التليفون. ماشي مسألة مشاكل. De toute façon, c'est moi qui décide. وشحال راح تشد؟ سمير، لو كان تمني بيا نشد طول حياتي. يا سامية واش تقولي دوك نطيب لك un très bon plat؟ ها؟ Pour l'instant مازال عندي يديا، قاعدة نطيب وحدي. صالح خدمت مليح. شوف، je te propose quelque chose. ديني mise en disponibilité عام، règle tes problèmes وتولي لبلاصتك. C'est très gentil عليه. بصح على بالك بلي المشكل تاعي c'est très spécial. على بالي c'est difficile مع المراة والعجوز وكذا ومنا، بصح la démission c'est pas la solution idéale. شوف عليه، انا فهمتك. على كل حال قاستني بزاف la proposition تاعك، بصح Qu'est-ce que tu vas faire? لازم نقعد معاه عليه. C'est la seule solution. الله غالب، je peux pas faire autrement. Je vais transformer une chambre نديرها un bureau d'expertise. وتخدم في الدار. C'est tout. الله غالب. بصح صلاح، tu sais دوك la démission انا لو كان نقبلها avec l'économie de marché, la compression du personnel, je pourrais pas te reprendre demain, Salah. Ça sera difficile. خيرت انا خلاص عليه. Je suis désolé. Enfin, راك كبير وتعرف صراحة. يعطيك الصحة. Tu peux m'appeler quand tu veux. Si tu as besoin d'aide, راني هنا. يعطيك الصحة، على بالي نقل عليك. Merci beaucoup. Bon courage, Salah. ميرسي. يعطيك الصحة. مريم، مريم، راني جاية. نعم. الله يسديك، باش تروحي تجيبي لي دواء. دركا؟ معليش، كملي la vaisselle من بعد روحي. C'est pas prévu dans le contrat. راجلك هو هنا، قولي له يشري لك. ما نقدرش نقول له ليه. حاجة تاع نساء. C'est pas prévu dans le contrat. راجلك هو هنا، قولي له هو يشري لك. سمحي لي يا مدام، بزاف عليا خدمة داخل وبرا، c'est trop. En plus que رجال خلاص، الله الله لا جال نصوبي. كيفاه؟ زدت صورتيه؟ ما قلت والو. حبيتها ب mutation؟ لا ما شحال خدمتي؟ شحال خدمتي؟ شنو؟ دقيقة. Bon، هاكي شهر cadeau من عندنا. حطي طابلية، tu déposes les doubles تاع الدار. ما قلت والو. خلاص، c'est fini. يا مدام، يا مدام، يا مدام، هضري معاه، غلطة وما تعاودش. عندي زوج دراري ربي فيهم، والصغير فيهم راهو بالحمى. هضري معاه. صالح، صالح، ما صرا والو. قلت لك bref، c'est fini. الله يخليك يا مدام، هضري معاه، قولي له حاجة، الله يخليك. راكي سمعتي واش قال؟ غلطة. لا غالب. لا لا، ما تضريش. ها اصبر شوية برك. Joyeux anniversaire. نسيت l'anniversaire تاعي. Non, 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 non. L'anniversaire ديالنا نسيتي. Eh oui. 5 سنين. Déjà تقولي البارح. Eh oui. قريب نسيت. مازال؟ مازال، bien sûr مازال. خمدي عينيك، خمدي عينيك، خمدي عينيك. Fermez les yeux. Voilà. Voilà. 5 سنين نسيتي؟ Bien sûr لازم نكملوها مليح، non؟ Voilà. Voilà. C'est pas beau ça? Très. Eh, la photo souvenir. نسيتها. ما تنسى والو. Allez, allez, غسل غسل نتاعك. دوك ندوبوش معاك. Ouais. Allez, allez. معايا؟ معاك. 1, 2, 3. صالح، ضحيت حياتك على جالي، سمعت في والديك، خليت خدمتك، تعبت معايا، تمحنت معايا، هديت لي كل شيء. بزاف عليك، بزاف. لازم تقبل بلي ما عندي حتى حق باش نضحي لك حياتك، وعلى هادشي رحت نعيش عند اختي في سوريا. اسمح لي صالح.